يبقى ان شاء الله النهارده على chapter 5 the life of the taxi driver. هنا خلي بالي احنا قلنا ان خلاص تم بيع بعد ما مستر باري اكتشف ان فليتشر بيسرق في الاكل بتاع بلاك بيوتي ووداه السجن. بدأ بقى ايه، قرر خلاص ان هو زهق من نفسنا وقرر ان هو يبيع بلاك بيوتي مرة تانية. بيقول هنا الراجل الجديد بقى اللي اشترى بلاك بيوتي اسمه جيري. تمام، الراجل ده محترم جدا، طيب جدا. كان يعتبر افضل واحد اشترى بلاك بيوتي. الراجل ده بيشتغل تاكسي درايفر. يعني ايه تاكسي درايفر؟ هما بيشغلوا الحصنة زي التاكسي كده. يعني ما كانش طبعا في تاكسيز او ما كانش في عربيات في الوقت ده، فكانوا بيشغلوا الحصنة زي التاكسي. يعني بيأجروها مثلا، يركبوا الراجل مثلا يركب في العربية ويدفع فلوس مقابل التوصيلة اللي هو يوصلها. طبعا كان في ناس very good people and في very bad people. بنلاحظ في الصورة ديت ان انا عندي جيري ومراته اللي هي اسمها دولي، وعنده تو كيدز هاري اند دولي. سوري، دي بولي. وعندهم حصان تاني اسمه كابتن. يبقى جيري وبولي وهاري ودولي دول ولاده، والحصان بتاعهم اسمه كابتن. كان جيري بياخد الكابتن ده بيسوقه الصبح، وكان بيسوق بلاك بيوتي بعد الظهر. طبعا بلاك بيوتي كان في at the beginning كان he was very afraid because it's very crowded. كان خايف لان الحته كانت زحمه وان عربيات كتيره، فكان خايف ان هو يخبط في اي حد من الحصنه. ولكن after a time he realized that Jerry is a good driver. لاحظ ان جيري سواق كويس وكان بيثق فيه، والحمد لله ما كانش بيعمل اي حوادث. بيقول هنا في الشابتر ده ان جيري كان بيخاف على الحصانه بتاعته. كان في مره موقف حصل كان في اتنين مستعجلين جدا وكانوا عايزينه يوصلهم بسرعه. وقالوا له ان احنا هنديك جنيه زياده، ولكن جيري رفض ان هو يمشي بسرعه وقال لهم انا مش عشان جنيه اذي الحيوانات ديت او اذي الحصانه ديت. فرفضوا ان هم يركبوا معاه وركبوا مع تاكسي درايفر تاني او سائق تاني. الاكشن ده او الموقف ده يوضح لي ان هو بيخاف على الحصانه، ما مش طماع. الحصان عنده هو مصدر رزقه، فبالتالي ما بيعاملوش بشدة أو بيعامله بالراحة، لأن هو لو تعب الحصان في أول اليوم مش هيقدر يكمل معاه آخر اليوم. Let's start reading the chapter. This is the first part. هنا بيقول ابدأ يا زياد. start. My new owner. زياد. My new owner had given me food before he rode me for many kilometers towards تمام. London. It was getting dark and the lights were on the streets. When we arrived in the big city, there were streets to the left and streets to the right, and I thought we would never arrive. يعني كانت الطريق طويل بالنسبة له وكان شايف ان ايه ان احنا زي ما كنا مش هنوصل ابدا. Finally. Finally, however, my owner gave a call and a door opened in a small house. A woman and two children ran out. Is he gentle father? Called the girl. Yes, he is as gentle as you are. Come and say hello, he said. تمام. Let me let Yes. me get him some food and water, said the woman, and I was taken into a comfortable stable. I Yes. think I will be there, I thought. تمام. ثانك يو سو ماتش. يبقى هو ايه، طبعا العيله كانت فرحانه وكانت ايه بتستقبل بلاك بيوتي وهم فرحانين. عندي هنا الفوكابولري kilometers, towards, dark, lights, street, city, right, gave a call, gentle, comfortable, stable. Okay, let's continue. I continue yet. My new honors. Owners were called Cherry and Polly and بولي. their children Harry and هاري Dolly, who هاري كان were عنده 8 سنين ودولي كان عندها 12 سنة. who aged continue. 8 and 12. تمام. They were all very happy people. Jerry owned a taxi carriage and تاكسي another كاريج house. just a second. Another زي ما house. انت شايف just a second يا زياد. ده اللي هو ايه التاكسي كاريج، ان هم كان زمان ما كانش فيه عربيات اللي هي ميكانيكال، فكان في عربيات زي عربيه الحنطور، وكان الحصان هو اللي بيجر العربيه دي اسمها تاكسي. ده اسمه تاكسي بالنسبه لهم، او في التايم ده كان اسمه تاكسي. تمام. continue. a taxi carriage and another. And was called the captain. The next day, captain went out with the taxi carriage in the morning. Then it was my turn in the afternoon. تمام. Jerry was a very good driver and was very kind to me.
تمام ثانك يو سو ماتش. يبقى هنا بيقول لي كان كابتن بيركب الصبح، وكان بلاك بيوتي بيركب بعد الظهر. خلي بالي هنا بيقول لي is aged او be aged يعني عمره كذا. تاكسي كاريج اللي هي العربية اللي بيجرها الخيول او الحنطور زي ما احنا بنقول بالعربي. turn ودرايفر. خلي بالي هنا كلمة another horse. another هنا جي بعدها كلمة ايه؟ كلمة مفرد. another horse يعني حصان تاني. خلي بالنا هنا كانت الحته طبعا زحمه، وكان الحصان رايحه جايه رايح جاي. فكان في الاول بلاك بيتي كان خايف، وبعد فتره احنا قلنا ان هو اطمن وبقى الموضوع بالنسبه له كويس. عبد الرحمن continue. He took me to a wide street where there were big houses. houses Yes. and shops filled with food. food. تمام. There there were many other taxis outside the shops waiting for passengers. The other drivers said hello to Jerry and then came to look at me. تمام. زي برضه خلي بالي He برضه just a second. هنا برضه نفس الكلام، ان هو بدأ لما راح الشغل الصبحيه كان اللي بيمشي الشغل بتاعهم او اللي بينظم العربيات كان ايه؟ كان واقفين بقى يعني لما شافوا بلاك بيوتي قالوا ان هو كويس قوي وشكله حلو، وان هو ايه مش بتاع بهدله، ان هو المفروض ما كانش يعني يشتغل الشغلانه دي. Yes, continue عبد الرحمن. He's too is handsome. too handsome to Well, pull a taxi, yes. said one. Huh. Will say Jerry, I will soon find out, won't then the owner Then the owner of the taxi business came over a tall man called called Mr. Grant. Mr. التاكسي Grant. بيزنس او اللي بيدير الشغل بتاع التاكسيز اسمه مستر جرانت، ده صاحب البيزنس. He studied He studied me as if he wanted to buy me. Then he said he is good horse. Then he said He said yes, he said ايه بقى؟ he is good horse. he is a good horse. He will do well for you, Jerry. تمام. ان هو شكله كان كويس وان هو ايه هيخدمك او هيساعدك كويس قوي يا جيري. عندي هنا wide filled with outside passengers handsome soon taxi business study. Next Muhammad continue. The first few days of pulling a taxi were difficult. I did not find it easy in London. There was so much noise and so many people. طبعا كان طبعا لندن العاصمة ففي نويز كتير وكان في ايه زحمة كتير. It was difficult to find my way between all the other carriages. طبعا صعب ان هو يقدر يتحرك وفي عربيات كتير موجودة في الشارع. But in time I began to trust Jerry. بدأ يثق في جيري. And I stopped worrying. At the end of the days I was given good food and fresh water. Harry always helped to look after me and worked as hard as a much older boy and ثانية واحدة يا محمد. بيقول هنا ان هو بقى كان بعد ما اتعود بقى على الشغل في شوارع لندن وروح ادوا له اكل كويس وادوا له ميه كتير ويشرب عشان يشرب. هاري اللي هو الولد الصغير ابن جيري كان بيساعده وبيخلي باله منه، هو اللي كان بيرعاه يعني كما لو انه كان ولد كبير. وبولي اند دولي اللي هي مامة هاري يعني واخته also came to see me often. كانوا بيجوا يشوفوا ايه بلاك بيوتي. جيري was the best owner I have had. هنا بيقول بقى بلاك بيوتي ان جيري ده افضل مالك امتلك. تمام كمل يا محمد. Jerry was always kind to me, but he was not always happy with passengers. One day, two young men come out of a hotel and called him over. تمام. ده بقى الموقف اللي هما اتنين باسنجر او اتنين ركاب خرجوا وكانوا ايه عايزين جيري يسوق بسرعة. تمام ولكنه طبعا ما وافقش. Hey taxi driver, we are late for our train.
as quickly as you can so we can catch the 1 o'clock train. We will give you an extra extra bound. هنديلك bound زيادة. say Yes. One of them. one of the And thank you so much يا محمد. كمل يا يوسف. I will take Yes, you I will but take you only at our usual speed. يعني أنا هاخدكم speed. ماشي بس مش هسوق بسرعة، أنا هسوق بالسرعة المعتادة. said Jerry. Side Another Jerry, other taxi driver heard him Him? and called out, I will go fast for for you. you. He wanted Go to fast. go fast He loves his horse. يعني في سواق تاني كان واقف وسمع الحوار فقال لهم ايه، لا تعالوا انا هوديكم بسرعه. هو اصلا بيخاف على حصنته وبيحبها يعني وبيخاف عليه. كمل يا يوسف. The man the man laughed and jumped jumped into the the other other taxi. taxi. نطوا بقى ايه او ركبوا التاكسي التاني. كمل. I I must always think out about my horse. about يعني my هو horse. دلوقتي جيري بقى بيتكلم بيقول ايه، انا لازما افكر في الحصان. طبعا احنا عارفين ان الحصان مش زي النكن، الحصان بيحس، فبالتالي هو لو تعبه وخلاه اجهده وخلاه يتحرك بسرعه مش هيقدر يكمل معاه بقيه اليوم، فيبقى كده هو خسر ما كسبش. continue abound. يا يوسف يس حبيبي كمل. abound Jerry, abound want help want help if it makes my horse too it makes tired. my horse too tired to tax other other passengers passengers for for the the rest of the day. rest of the day. Okay, thank you so much. كمل يا زياد. Jerry Jerry was a very good diver, and with a light ball of the range, he drove me carefully among the carriages, people and taxis that filled the streets, some going one way, some the other. I always felt Yes. safe because I thought طبعا هو بيقول لك هنا ان هو دايما هو دايما جيري كان بيسوقه بالراحه او بيسوقه بعقل، كان بيعرف يمسك اللجام كويس، ما كانش بيضيق عليه اللجام فيخنقه ولا كان يسيبه، لا هو بيعرف بشده خفيفه بيقدر يتحكم في اللجام ويقدر يسوقه بين كل العربيات او كل الاحتمال الموجوده التانية. كان دايما بلاك بيوتي بيثق في جيري وكان حاسس انه بامان مع الراجل. نبص اللي حصل بعد كده. كم يا زياد. holidays were not common for taxi drivers. Many Yes. of the taxi drivers had to work very long hours without a rest to get Yes. enough money. تمام خلي بالي هنا بيقول لي طبعا زي معظم الناس دلوقتي في ناس بيشتغلوا على تاكسي بيبقى التاكسي ده بتاعهم، وفي ناس بيشتغلوا على تاكسي بيكون بتاع ناس تانيين، فبالتالي ما بياخدوش اجازه لان طبعا الحياه غاليه ولازم يوفروا فلوس ولازم يحوشوا فلوس، فبالتالي كان لازم يشتغلوا طول الوقت كل يوم حتى ايام الاجازه كانوا بيشتغلوا. طبعا ده كان بيعرض الحصانه نفسها للتعب وكان برضو بيعرض السواق للتعب. فكان بلاك بيوتي كان بيقول ان هو ايه بيشعر بالاسى او بيشعر بالاسف تجاه جيري فرانش. continue جيري نكمل. Some of them were not like Jerry and always had to work for 7 days a week. I felt sorry for both the horses and the drivers. تمام كان شعر بالاسى تجاه جيري وتجاه بقيه الدرايفرز او السواق. نشوف الكويشنز اللي على الجزء ده. بسم الله الرحمن الرحيم. بيقول هنا what do you think life was like for a horse that pulled the taxis in London at that time. يا ترى الحياة كانت عاملة ازاي بالنسبة للحصان اللي بيشد عربية كارو او عربية اسمها ايه، عربية حنطور. عبد الرحمن. Yes, it was hard to live as London was very crowded and the drivers had to work for a long time without holidays. تمام thank you so much. ان هو طبعا كانت زحمة وكانوا يشتغلوا من غير ما ياخدوا اجازات. How do we know that Jerry cares about horses?
محمد ازاي عرفنا ان هو بيهتم بالحصانة بتاعته او الخيل بتاعته؟ He does not take the passenger quickly to the station because he always thinks about his horses. ان هو ما horses. سمعش كلام الباسنجرز وساق العربية بسرعة وعشان يوديهم الستيشن او المحطة. How easy do you think it was for people to travel around London at that time? يوسف، إلى أي مدى كان الموضوع سهل إن الناس تسافر في لندن في الوقت ده؟ It was Yes, probably yes, probably quite difficult. كان الموضوع إيه؟ quite كان صعب. ليه؟ because there were No cars, no cars. trains, no buses. ما كانش فيه لا عربيات ولا قطارات ولا أتوبيسات. Only Only with wealthy people يعني الناس الأغنياء اللي هم rich people. Only rich people could take would a take taxi a taxi of or carriage carriage because they were expensive. يعني حتى نفس الكلام برضو دلوقتي برضو ان مش اي حد يقدر ياخد تاكسي، الناس بتركب المواصلات العامه والناس اللي معاها فلوس شويه بيركبوا التاكسيات. فنفس الكلام برضو ايام زمان ما كانش الناس معاها فلوس تركب تتكفي يعني تقدر تسرق يعني تدفع ثمن التاكسي، فكان بس الناس الاغنياء اللي بيقدروا يركبوا التاكسي. اوكي، عندي بعد كده بيقول why do you think that one of the taxi drivers says to Jerry that Black Beauty is too handsome to pull a taxi when he sees Black Beauty for the first time. ليه واحد من السواقين he can شاف بلاك بيوتي قال له ان هو ايه شكله جميل جدا ان هو على ان هو يسوق عربية. ليه قال له الكلام ده زياد؟ he can see that Black Beauty is a strong healthy horse. كان شايف ان هو ما شاء الله صحته كويسة ومش المفروض ان هو يجر عربية. Do you think that people were always happy to have Jerry as taxi driver؟ ها، كان الناس كانت دايما سعيدة لما تركب مع جيري؟ عبد الرحمن؟ No, because he was not uh, ها. popular with everyone because he didn't always do what people اه asked ماشي، him to do. يبقى طبعا هو ما بينفذش كلام الناس فبالتالي كانوا ايه شايفين ان هو ايه مش كويس او مش مفضل بالنسبه له. Why do you think the jury took Captain to work on Black Beauty's first morning in London؟ ليه جيري خد كابتن الصبح بدري في اول يوم شغل بالنسبه لبلاك بيوتي؟ محمد؟ I think he didn't want Black Beauty to have a difficult first day. ما كانش عايزه اول يوم بالنسبه له يبقى يوم ايه يوم صعب بالنسبه له. تمام، ده الجزء الاولاني. هنبص على كده على الجزء الثاني. طبعا الايام هتدور زي ما احنا شايفين كده ان في يوم من الايام برضو بلاك بيوتي هيقابل جينجر، بس المره دي هيلاقيها بقى ايه هيلاقي شكلها اتغير، كبرت، عجزت، ما عادتش قادره تسوق تسوق كويس. الدرايفر كان بيضربها جامد عشان تقدر تمشي بسرعه. طبعا عطف عليها او بنقول ان هو ايه يعني تعاطف مع منظرها. برضه هنشوف ان في الشابتر ده او في نهايه الشابتر ده ان في ست تعبانه هتطلب منه او تطلب من جيري انه ابنها يكون تعبان وتطلب من جيري ان هو يوصلها بسرعه عند المستشفى عشان ينقذ ابنها. هنشوف برضو في الشابتر او بقيه الشابتر ده ان جيري في اخر الشابتر هيتعب جامد وهيتعرض حالته الصحيه هتسوء وهيفضل فتره كده ما يشتغلش، وبلاك بيوتي وكابتن مش هيشتغلوا فتره، وبعدين في حد هيعطف على جيري ويشغله عنده عشان يقدر يكسب فلوس. نكمل. بيقول هنا one day a carriage arrived outside a park where they were waiting to take a family home. The horse that pulled the carriage looked very thin and very old. She had sad eyes which looked at me carefully. بيقول مرة في يوم من الأيام كان في عربية وقفت عند البارك أو الحديقة، احنا كنا مستنيين عيلة عشان ناخدها برضو نوديها المكان اللي هم عايزينه. لاحظ ان الحصان اللي بيسوق العربية ديت كان شكله ضعيف ورفيع وفي نفس الوقت كان شكله كبير، وكان الحصان ده قاعد يبص على بلاك بيوتي ويعني بيبص له جامد. Black Beauty, she said quietly and then coughed. It was Ginger. Ginger? Ginger looked so very different. She told me about her life since we lived at Earlshire Park. شكلها كان متغير طبعا وبدأت تقول لي ايه اللي حصل لها من ساعة ما سيبنا ايرشار بارك. First a wealthy man bought her but she wasn't able to run very fast after her fall. طبعا بعد ما وقعت
ما كانتش تقدر تجري بسرعة، فلما الراجل الغني ده اشتراها ما كانتش تقدر تجري، فبالتالي قرر ان هو ايه يبيعها مرة تانية. And she was soon sold again. She had many new owners, each one paying a little less money for her. كان كل واحد يشتريها يدفع فلوس اقل عن اللي قبليه، وهكذا. تمام، لحد ما تدور بقى الحال ان هي تشتغل تاكسي كده. عبد الرحمن continue. Then I was bought by a man who has many horses and hires them to men who need them for taxi carriages. تمام. She continued, but I am not strong enough for this work. تمام. The men hit me hard when they want me to go faster. طبعا كان بيضربها بشدة عشان ايه يخليها تتحرك بسرعة. تمام. every day without any break. every day. طبعا يعني ما بتستريحش اي وقت خالص، فكان ايه كان الموضوع صعب بالنسبة لها. تمام. usually كمل يا عبد الرحمن. You usually kick people who aren't good to you. لا بقى انت كنت دايما بتضربي الناس اللي كانوا ايه بيسوقوا اليكي. ايه اللي حصل لك؟ ها؟ I am not strong enough to do that now. She said men are always stronger than me. يعني بتقول لهم انا ما عادش فيها صحة خلاص، الرجالة دلوقتي او السواقين دلوقتي بقوا اقوى مني، فبقوا هم اللي بيضربوني. Yes. If they can get me to work longer hours for more money, they will. I know life is difficult for them too. They always think about their families before they worry about their horses. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هي بدأت تتعاطف حتى مع الناس حتى اللي بيضربوها. ليه؟ لأن الناس دول فقراء ومعهمش فلوس كفاية، فكانوا لازم يشتغلوا عشان يأكلوا نفسهم ويأكلوا عيلتهم، وبالتالي فهي بدأت تتعاطف معاهم، وكان لازم ان هي ايه تشتغل، حتى تشتغل من غير أي راحة أو من غير أي ريست. بيقول هنا without break reminded and worry about. جايب هنا الصورة اللي فيها الست اللي معاها طفل، اللي هو طبعا هياخدها يوديها المستشفى عشان خاطر ابنها التعبان ده. محمد continue. At that moment a man came up to her and began to drive her away. السواق بقى جينجر بعيد. Black Beauty. Yes, goodbye Black Beauty. Goodbye Black Beauty. She said, you have always been my best friend. I never saw poor Ginger again. ما شافش جينجر مرة تانية، كان ده آخر لقاء بينهم. I worked hard for Jerry all year. It was not easy work, but I enjoyed helping people. One day we saw a poor woman in the street. She was carrying her small son. Please sir, how do I go to the hospital? My son ill and I don't know London. عبد الله ابني ازاي اروح المستشفى؟ ابني تعبان وانا مش عارفه اروح فين في لندن، ما اعرفش لندن. It is 5 kilometers, said Jerry. You can't carry your son that far. يعني لا مش تقدري تشيلي ابنك كل المسافه دي 5 كيلو، طبعا كتير. هنا come up poor son hospital ill and far. هو بقى راجل بقى، يعني الموقف ده برضه يعرفك ان هو ايه راجل جنتلمان، راجل محترم. يقول لها ايه I will take you. continue يا محمد. I will take you. You don't have. I will take you. You don't have to buy me. Then woman was very pleased, but before she could get into that taxi, 2 men jumped up in front of her. in front of her، يعني قبل ما تركب، يعني الراجل قال لها تعالي اتفضلي كده انا هوصلك ومش هاخد منك فلوس. لسه جايه تركب، لقت 2 رجاله نطوا في التاكسي بسرعه وبيقولوا له ايه take us to Regent Street. called one of them. يعني بيقول لهم رجاله بيقولوا لجيري خدنا بسرعه ودينا على شارع اسمه شارع ريجنت ده. تمام.
continue يا محمد. This woman is talking. The taxi said, Jerry, our trip is is important. important. We First were first in the taxi. She can يعني wait. الرجاله ما عندهاش سوري يعني يعني ما بتحسوش جايين، يعني الست ابنها تعبان، والمفروض الراجل بيعطف عليها ويقول لها تعالى اركبك، فده نطوا سبقوها وراحوا راكبين هم. تمام. بيقولوا لها كمان ايه ده هي المفروض ممكن تنتظر عادي. جيري looked at the men and then said, you can stay in the taxi as long as you as you want. I want can't wait. Will you rest yourself. yourselves? Then he turned to the poor woman said woman and said, don't worry, they'll soon be gone. they will soon be gone. يعني بيقول لها ايه جيري بيقول للرجاله دول تستريحوا شويه زي ما انتوا عايزين، وبعد كده كلم الست قال لها ما تقلقيش هم هينزلوا حالا ما تقلقيش. thank you so much. يوسف continue. Jerry Jerry was right. soon The man angrily get out of the taxi and walked off down the road. يعني طبعا الرجاله اتضايقوا ونزلوا هما زعلانين من التاكسي. Jerry then helped the woman into the taxi. ساعد الست ان هي تركب التاكسي. we left the woman and he soon at the hospital and us we were living a wealthy معناها rich looking woman called us over. Jerry Barker, is it you? It's you. I'm pleased to find you here because it's difficult to find a taxi in this part of London. طبعا كانت ست فرحانه ان هي قابلته، بتقول له ايه انا فرحانه اني قابلتك لان صعب نلاقي تاكسي في المكان ده في لندن. ده كده الشابتر، نهايه الشابتر. نشوف الكويستشنز اللي عليه. number 1 بيقول why do you think that each of Ginger's owners paid less money for her؟ ليه كل مشتري بيشتري جينجر بيدفع فلوس اقل؟ ليه يا زياد؟ She was becoming weaker and weaker, so she couldn't work very well. بيقول هنا she was becoming weaker and weaker لان هي كل شويه صحتها بتضعف، ما عادتش قويه زي الاول، وان هي she didn't work well. How do we know that Jerry was a kind man؟ عبد الرحمن. Because he took the poor woman to the hospital when he saw that she need help. لما لقاها محتاجه مساعده. Why do you think the other two taxi driver accepted going quickly with the two young men؟ ليه الراجل ده قبل ان هو ياخد الاثنين رجاله ويمشي ويسوق العربيه بسرعه؟ محمد. Because he cared about money more than his horse. يعني هو بيهتم بالفلوس اكتر ما بيهتم بالحصان. Jerry thought about his horses. How؟ ازاي جيري كان بيفكر في الخيل بتاعته؟ يا يوسف. He never made them feel tired. He gave them good food and rest. كان بيديهم أكل كويس وكان بيريحهم برضو كويس. Why do you think that most drivers were rough with their horses؟ ليه الناس أو ليه السواقين كانوا شداد أو عناف مع الحصانة بتاعتهم؟ زياد. Because they had to work longer hours as life was difficult for them. تمام. بس that's enough. هنكمل بقى بعد السيشن. اوكي نشوف الكويشنز اللي عليها. تمام.